السلام عليكم. واهلا واهلا واهلا. انت كي داير؟ كي داير اخويا يوسف؟ الله يكبر بك، مبروك عواشرك، مبروك العيد. تعيد وتعاود اخويا علينا عليكم باش ما تمنيتي ان شاء الله بطول العمر. الله يحفظك، الله يكبر بك. كي داير اسيدي؟ والو خويا، لقيتيني اخويا شوية تزاديت اخويا في الهضرة مع بابا وماما، طلع لي الدم. يا ربي سمحوا لي اخويا، قالوا لي هما مساكن باغي لي راحة البال، وانا كنت باغيت انا راحة البال. صافي، كي داير انت؟ راك مرضي الوالدين، ما تخافش. عزيز عليا ماما وبابا، انا ماما وبابا اللي بغاو شي حاجة من قلبي ولا من كلوتي ولا من اي بلاصة نعطي عليهم. اسوء تفاهم كيطراو صافي. الله يخليهم. كي داير انت تزاديتي هكاك ولا عندك باباك وماماك؟ لا لا، الله يرحمهم. يا ربي امين، الله يوسع عليهم ضيقه القبور. كي درت اخويا يوسف؟ اللهم لك الحمد اخويا. انا رمضان بعدا دوزتو زوين، الصلاة والدين الصراحه، كنمشي خا كاك ما بقاتش حلاوة، خا كاك ما بقاتش حلاوة ديال داك رمضان اللي كتعرف. ريحه الحريره ما بقاش، ما عرفتش نمشي ليا الشم، ما بقاش ديك الهيبة اللي كتعرف، بقاش ديك الهيبة اللي كتعرف اخويا يوسف. ود المعاشيه اليوسفيه بقاش داكشي. كي درت انت؟ ود معاشيه اليوسفيه، الله يهديك الله يهديك. صحابني كنضحك معاك، راه خاصم مع ماما وبابا، راه غنصرفق امك. هاني هاني، ما كاين حتى مشكل. انا قلت لك راحت ماما، راحت ماما هي اللي عندي، وبابا هو اللي كان، بابا وماما هما اللي كانوا كيجيو عندي الزيارة، ودابا جاو لي وبقاو كيقولوا لي الياس دير عقلك دير عقلك. انا درت عقلي. الا كنتي تدوي باحترام مرحبا، الا كنتي تقلل الحياة خويا سير الله يعرضك السلامة. هادشي اللي كاين. لا حاشا نقبل وكاع الناس المسيرة وقاطوا الناس ديال المسيرة وحي مولاي رشيد كيموتوا عليك وقال لك مرحبا بك مرحبا بك عندهم هنا في حي مولاي رشيد الناس ديال الزيرو. صافي تخرجت وياهم، تخرجت.